السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم على قناتي إبداعية. فيديو النهاردة هيكون عن تلوين القوقعة، ونعملها كديكور للمكتب أو نحطها على الترابيزة كده يعني. هي حاجة جديدة ومختلفة، يعني معظمنا كنا بنحط القواقع زي ما هي، بس نلونها، نجرب نلونها. الألوان اللي أنا مستخدمة هنا ألوان قماش. بس قبل ما أبدأ أحب أطلب منكم أنكم تعملوا لايك للفيديو وتشيروا الفيديو وتشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد أنا بنزله. هسيبكم بقى مع الفيديو وأتمنى أن هو يعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.